اهلا بيكم في الحلقه الثالثه من كورس تعلم اللغه الالمانيه للمبتدئين. معاكم صاحبه. النهارده هنتكلم عن اهم 3 افعال في اللغه الالمانيه وتصريفهم في زمن المضارع. الافعال هي هابن بمعنى لديه او عنده، فعل زاين بمعنى يكون، فعل بيرن بمعنى يصبح. يلا بينا نلقي نظره على تصريفهم في زمن المضارع. فعل زاين بمعنى يكون تصريفه كالاتي: ich bin، انا اكون، du bist، انت تكون، er و es و sie ist بمعنى هو يكون، هي تكون، هو أو هي يكون أو تكون، wir sind بمعنى نحن نكون، er seid بمعنى أنتم تكونوا، sie و sie sind بمعنى هم أو هن يكونوا أو حضرتك تكون. فعل sein بيعطينا خبر أو بيدلنا عن الشخص ده بيكون إيه، أو بيوصف لنا حالة الشخص ده أو الكواليتيز أو اللي هي الصفات بتاعة الشخص ده. على سبيل المثال: Das Buch ist lang، عايز أقول إن الكتاب بيكون طويل. Der Roman ist kurz، الرواية بتكون قصيرة. Das Gedicht ist interessant. Das Wetter ist schlecht، الطقس يكون سيء. Die Fragen sind leicht، الأسئلة بتكون سهلة. Es ist warm. Du bist krank. أنت مريض. Er seid junge. Ich bin Arzt. أنا دكتور. Ich bin Lehrerin. أنا مدرسة. Er ist Deutscher. هو بيكون ألماني. أما الفعل الثاني عندنا اللي هو فعل هابن بمعنى لديه أو عنده. الفعل ده بيعبر أو بيشير لنا ويوضح لنا أن الشخص بيمتلك شيء، وتصريفه هيكون كالتالي: Ich habe، du hast، er و es و sie hat، wir haben، ihr habt، sie و sie haben. أمثلة على الفعل ده: ich habe Geld، أنا معي فلوس. sie hat meine Schuhe، هي معي الحذاء بتاعي. sie hat das Kleid، هي عندها فستان. sie haben keine Prüfung، هم ما عندهمش امتحان. haben sie ihr Buch nicht، يعني بمعنى حضرتك مش معاك الكتاب بتاعك. طيب الفعل ده بيكون له استخدامات اخرى بنستخدمه بعد الاكسبريشنز اللي هي المصطلحات في اللغه الالمانيه. على سبيل المثال لما اقول hast du Hunger، معناها انت جعان. وحد مثلا وحد يقول احد سونيا جعان، معناه هو بمعنى يحب سونيا. sie hat Durst، معناها هي عطشانه. الفعل الثالث عندنا اللي هو فعل werden بمعنى يصبح. الفعل ده بنستخدمه لنوصف ان الشخص ده اصبح او التغييرات اللي حصلت على هذا الشخص او طرأت في حياته. اولا هنبدا بتصريف الفعل. هقول ich werde، du wirst، er و es و sie werd، wir werden، ihr werdet، ihr werdet، sie و sie werden. أمثلة على ذلك: Ich werde Zahnarzt. Ich werde Zahnarzt بمعنى أنا أصبحت طبيب أسنان. Er werde gesund، أصبح بالكامل صحته. Sie werde Krankenschwester، هي أصبحت ممرضة. Es wird kalt، الدنيا بقت ساعة. Wir werden richtes Anwalt، أصبحنا محامين. Ihr werdet böse، أنتم أصبحتم أشرار. نحل بعض الأمثلة على ذلك. Ich، إذا استخدم برضو بالفعل المناسب منهم، هقول كاين زايت، عاوز أقول أنا مش عندي وقت، هقول ich habe keine Zeit. sie meine Katze، عاوز أقول هي القطة بتاعتي. sie ist meine Katze. sie faul، sie ist faul، هي كسولة. wo das Heft، wo das Heft، عاوز أقول فين الكراسة. wo ist das Heft. das، عايز استخدم برضو فعل من الافعال ديت eine Bibliothek، عايز اقول دي مكتبه. das ist eine Bibliothek. du eine Zeitung، عايز اقول انت معاك جريده او عندك جريده. du hast eine Zeitung. es dunkel، عايز اقول حل الظلام. es wird dunkel. es hell، الدنيا بقت منوره، هقول es wird hell. وبكده نكون انهينا الحلقه الثالثه من كورس تعلم اللغه الالمانيه للمبتدئين. اتمنى اكون افدتكم، والى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله. بيس بالد.